وشنو فيها كاع؟ شنو فيها الا في مسلسل الدم المشروب في واحد المشهد دازت واحد الحافله ديال النقل المدرسي؟ زعما داروا شي جريمه، داروا شي خطا كبير. ممكن يكون خطا، ممكن ما يكونش خطا. هما كيصوروا في الباديه، قالوا لك على حساب داكشي اللي كتشوف انهم كيصوروا في واحد الجو ديال الباديه، ولكن ما قالوش لك هاد الباديه راه جات في الخلا والقفار، ما قالوش لك هاد الباديه راه جات في واحد المنطقه بعيده على العالم. راه ممكن تكون واحد الباديه اللي قريبه للمدينه، اللي ما بعيداش بزاف على المدينه. وهذا نموذج اللي ماشي غريب علينا ولا جديد وما عمرنا شفناه وما عمرنا عشنا فيه ولا ما عمرنا سمعنا به ولا شي حاجه بحال هكا. لا، نموذج كاين وحاضر ومتواجد وكاين بكثره كاع. انا نعطيكم غير مثال. انا كنعيش في مدينه سلا. مدينه سلا حداها شي 3 الجماعات، انا ما خفت نكذب، 3 الجماعات قرويه. وفي هاد 3 الجماعات قرويه كاينين الناس اللي كيقريو وليداتهم في مدارس خصوصيه، كيمشيو دوك الوليدات بالنقل المدرسي وكيجيو بالنقل المدرسي، رغم انهم كيعيشوا في واحد المجال قروي. يعني تا هما عندهم البهايم، عندهم كسيبه، عندهم الخيول، كيربيو كيديروا التبوريده، كيربيو البهايم، كيفلحوا، كيحرثوا، ولكن وليداتهم كيقراو في مدارس خصوصيه، كيديهم وكيجيبوهم من النقل المدرسي. يعني الا شفتي النقل المدرسي دايز في واحد المشهد في مسلسل الدم المشروق، ماشي شي خطا. ممكن يكون خطا وممكن ما يكونش خطا. هما كاينين بعض الاخطاء، ماشي ما كاينينش بعض الاخطاء، غير هو راه ساهل. اللي ساهل وممكن اي واحد يدير هو اننا نشدو واحد ستيلو حمر ونجلسو ونبقاو حاضر الحلقه، وفين ما توقع شي حاجه بلا تقيد. اخطاء كاينين، وباش انك تصيد الاخطاء شي حاجه سهله وبسيطه وممكن اي واحد يديرها. الاخطاء سهله، اللي صعيب هو انك تشوف شي حوايج اللي متميز فيهم الواحد وتقول راه هو متميز، ولا تقول ها فاش خطا ها فاش تميز. ماشي انت بحال كتحاول تريب وتهدم كاع داكشي اللي دار، بحال كتقول ان العمل راه زيرو والعمل راه ما يسوى ما يصلح. ما يمكنش. انا بعدا ما كيعجبنيش هذا النوع من ما كنسميش انا انتقاد، كنسميه هجوم. شفت واحد المجموعه من الناس بلا ما نسميهم، كاين مخرج وكاين واحد المجموعه من الناس اللي كيقدموا محتوى كنحس بهم بحال كيهاجموا وما فهمتش. بغيتي تنتقد، والله انا ما عندي لا مصلحه لا ناقه لا جمال، ما عندي حتى شي ربح في هذا الشيء، ولكن مني نتفرج فيك نشوفك نلقاك كتقدم واحد الانتقاد، ما نلقاكش كتقدم هجوم. لان الهجوم وتصيد الاخطاء شي حاجه سهله بسيطه ممكن اي واحد يديرها، ولكن تقول لي ها نقاط القوه ها نقاط الضعف، ها الحوايج اللي بانوا لي زوينين، ها الحوايج اللي ما عجبونيش، ها مثلا كيفاش انهم هاد الحوايج اللي ما عجبونيش كيفاش انهم ممكن يطوروا منهم ويزيدوا بهم القدام. باش هكذا كتكون قدمتي واحد وجهة نظر اللي تكون عادلة ومنطقية ومقبولة ومفيدة في نفس الوقت. اما تهاجم. واللي استغربته بزاف كيفاش ان الهجوم كيجي بعض مرات من مخرج، من واحد اللي كيشتغل في الميدان وكيشتغل في حتى هو والدومين وكي عنده اعمال وعنده مسلسلات وعنده افلام. شي امور بعض مرات كتحاول تفهم وما كتفهم والو. واش كاين شي حاجه تما مور الكواليس ما عارفيناش؟ واش السيد عنده شي مصلحه في هذاك الشيء؟ واش هو عنده شي مشكل مع شي واحد؟ الله اعلم. ما بغيناش نعرفو وما كاينلاش نعرفو، لان صيد الاخطاء حاجه سهله. من بين الاخطاء مثلا انا اللي رديت لها البال، وشوف شحال من حلقه درت وكنهضر على الحوايج الايجابيه في العمل، وفين ما كتبان لي شي حاجه سلبيه كنقول هذه ما عجبتنيش وكنذكرها. من بين الحوايج السلبيه نهار اللي كانت مثلا رحمه ماشي فاتحه ما كاينش شي وحده سميتها فاتحه، رحمه. ملي كانت رحمه كتقلب على العلف وكانت كتصل بواحد مجموعه من الناس اللي كيبيعوا العلف. المسلسل ما عطانيش واحد الزمن ومكان كيتصور فيه المسلسل، ما قالوش المسلسل راه كيتصور مثلا في كازا في 1900 وما عرفت شنو، ولا كيتصور في ما عرفت شنو في 2000 وكذا، ولا ما عطينيش واحد الزمن، مخلي الامور هكذا مفتوحه.
يعني ممكن تكون كتوقع في نفس الوقت اللي حنا كنتفرجوا فيه في المسلسل، وما بغاوش يحصروا راسهم في واحد الوقت، ولكن انها اتصل بواحد مجموعه من الناس اللي كيبيعوا العلف وتا واحد ما يبغي يعطي العلف. يعني المغرب راه كبير، ممكن ولا هادشي ولا في الانترنت ولا في لي سيت ولا في كذا، غير هو ما كتبغيش تدقق. ممكن يكون واحد مجموعه لي فورنيسور اللي كي يعني كيعطيو ديك المنطقه، حاولت توصل لهم ما وصلتش ليهم، يعني غادي تدوز لمرحله اخرى، تدوز لواحد النقطه اخرى. يعني في المسلسل ماشي ضروري تكون الواقعيه مليار في المية مليون في المية، بعض الامور اللي ممكن انك تغمض عليهم عينك لدواعي دراميه، لان المخرج ولا الكاتب السيناريو راه مستحيل يقلب لك على التفاصيل. هو كيقلب على التفاصيل ومن الدور ديالو انه يقلب على التفاصيل، ولكن ما غاديش يقلب على التفاصيل. يمكن من بين الانتقادات اللي شفتهم ومتفق معهم، واخا انا مني كنت كنتفرج صراحه الله ما رديتش ليهم البال، رغم انني رديت البال بزاف ديال التفاصيل الزوينه اللي عجبتني وهضرت عليها. يمكن انا كنت راد البال مع الحوايج الزوينه وما كنتش كنرد البال مع بعض المشاكل اللي كتبان ليا ممكن ان الواحد يغمض عليها، ولكن كاين شي حوايج انا غمضت عليهم عيني ولا ما رديتش لهم البال، ولكن كاين شي واحد اخر اللي ما غاديش يعجبوه ولا قال ان دوك الحوايج ما عجبونيش، ما يمكنش نلومه. فهنا ما نقدرش نقول ليه لا زدتي فيه عيقتي كذا، لا ما غاديش نلومه. بحال المكياج ديال شخصيه رقيه دنيا بوطازو، المكياج في بعض المشاهد ما بينش مزيان، وهو جزء مهم من شخصيه رقيه. انا صراحه الله مني كنت كنتفرج ما عمرني رديت البال ان هذاك الحرقه اللي عندها هنايا في شي مشاهد ما بيناش كاع، ما عمرني رديت البال لهاد القضيه. كاين ناس اللي ردوا البال وشافوا هذه القضيه وقالوا هذه القضيه ماشي زعما بروفيسيونيل وما عجباتهمش، من حقهم. ما يمكنش تقول لي لا ماشي من حقك وكتزيد فيه وتعيق فيه، لا من حقه، لانه هو مرتبط بواحد الشخصيه وكيبغي يشوف ديك الشخصيه ديما في نفس الشكل اللي شافها بها. فهاد القضيه ديال المكياج باقا شويه كنحس بها صعيبه عندنا في المغرب. بعض المرات الممثل كيتبدل ليه الشكل ديالو 2 مرات 3 في نفس العمل، باقا خصنا فيها شي حوايج، ولكن هاد الاخطاء كيوقعوا في بزاف ديال الاعمال المصريه عالميه، غير شويه ممكن في المغرب اكثر وبمستوى اكبر، ولكن كيوقعوا ماشي ما كيوقعوش. كاين اللي كيميك عليهم وكيغمض عينه، وكاين اللي ما كيميكش عليهم وبالنسبه ليه حاجه مهمه. كيف ما انا بالنسبه لي حاجه اخرى تكون مهمه، هو بالنسبه لي هذاك المظهر ولا الشكل حاجه مهمه، ما تقدرش تقول لي علاش. فكاين شي انتقادات يعني مقبولين بحال هكا، ولكن كاين شي حاجه اللي ما كتفوت هذاك الحاجز ديال الانتقاد وكتوصل الهجوم. فانا كنت كنرد البال مزيان لهاد التفاصيل، ومن بين التفاصيل اللي كنت كنرد لها البال القضيه ديال اللوحات الفنيه. وما نظنش ان شي واحد هدر على هذه القضيه ديال اللوحات الفنيه. كنت في فيلم كتبان شي لوحه فنيه في مسلسل الدم المسروق، كنطلع وكنهضر عليها وكنقول وكنحاول نلقى لها المعاني ديالها والعلاقه ديال المعاني ديال ديك اللوحه الفنيه مع الاحداث اللي كيوقعوا في مسلسل الدم المسروق. دار مؤخرا حوار مع الكاتبه ديال السيناريو اللي هي هاجر علي اسماعيل، الا ما خفت نكذب، هاجر اسماعيل شي حاجه بحال هكا، هي مصريه. دار معها حوار وقلت واحد مجموعه من النقاط اللي سبق لي هضرت عليها في الحلقات كاملين ديال مسلسل الدم المسروق، هي انها هي صاحبه الفكره، والفكره راه كانت عندها قديمه ماشي فكره جديده، والفكره انها دازت بها مجموعه من شركات الانتاج، ومن تقبلت من شركه الانتاج يعني ساعدوها دي سيناريست اخرين مغاربه باش انها تقدر تكتب العمل كيف ما كنشوفوا حاليا، بالاضافه للمخرج، بالاضافه لمجموعه من الممثلين اللي هما ساعدوا في يعني باش اننا نشوفوا هذا العمل بهذه الصوره اللي كنشوفوه بها حاليا. وركزت على ان اللوحات الفنيه في المسلسل راه حتى هما عندهم معاني. يعني النظره ديالي للمسلسل وكيفاش المخرج ركز على دوك اللوحات الفنيه كانت نظره صائبه واتفقت معايا فيها، وهذه فرح مني شو عاد يقول بحال هكا. يعني الملاحظات ديالي راه ملاحظات جيده، وغاد هضرت على القضيه ديال ان الملابس راه ملابس مغربيه ما عندهم حتى شي علاقه بالمصريين، لان الناس اللي كيديروا الملابس ما عندهمش حتى علاقه بالسيناريو. هذا الشيء مهم ومفيد ان المغاربه يعرفوه.
ما نفوت هذه المرحله ديال الانتقادات اللي توجهت للمسلسل الدم المشروك، ونمشيو ونحاولوا ما امكن اننا نشوفوا الحلقه الرقم بلاتي نشوف لكم الحلقه رقم 11 و 12، لانني ما درتش تحليل ديال الحلقه رقم 11. ودابا غادي نجمع فيديو واحد فيه الحلقه رقم 11 والحلقه رقم 12 من بعد ما تفرجت في الحلقتين بجوج. ما عرفتش واش نبقى نكمل هادشي اللي بقى في رمضان بجوج حلقات ولا نرجع كيف ما كنت كندير تحليل ديال كل حلقه بوحديتها. كما توقعت هو اننا من بعد الحلقه رقم 10 بحال غادي ندخلوا في الجزء الثاني ديال مسلسل الدم المشروك، وغادي نمشيو بواحد النسق جديد في المسلسل، النسق اللي فيه البنات انهم بداو كيحطوا رجليهم في الارض اكثر، بداو كيتمكنوا واحد المجموعه من الامور، بداو كيفهموا العالم كيفاش غادي، بداو كيقدروا انهم يواجهوا هذا العالم بوسائلهم الخاصه. يمكن رحمه هي اكثر واحد في الخواتات بثلاثه اللي فهمت العالم وبدات كتسير معاه وبدات انها تتعامل معاه، وبدات هي كتصرف بنفس الطريقه ديالو. وهذا الشيء باين مزيان كيفاش انها قدرت انها تخلص من قاسم. وكما قلت لكم من قبل، راه اصدقاء اليوم هما اعداء الغد، ولا اصدقاء الامس هما اعداء اليوم. فالدم المشروك من نهار بدا ممكن نتفقوا اليوم، غدا ندابزوا، غدا ما نبقاوش صحاب، غدا نوليو اعداء. الا عندنا مصلحه دابا كتجمعنا راه ممكن نتجمعوا، فوا ما كتبقاش ديك المصلحه كنتفرقوا وكنقدروا نوليو اعداء. وهذا واحد النسق اللي بديناه من مسلسل الدم المشروك من البدايه ديالو وحنا غادي مكملين فيه. فهي اتفقت مع البشير ورقيه باش انها تقدر تخلص من قاسم، ولكن مباشره من قدرت انها تخلص من قاسم بدات كتحس بان البشير غادي يبدا يسيطر على الوضعيه اكثر. وخا هي مشات معاه في الافكار ديالو وحاولت انها تستافد منه قدر ما امكن، لان عارفه الاهميه ديال المشروع ديال القرنه. عرفتي هاد السميه ديال القرنه مني بدا المسلسل وانا كنقلب عليها، مني بدا المسلسل هذيك الباطوار ولا المجزره اللي كيتذبح فيها شنو سميتو عليه البهايم البقار والحواله كتسمى القرنه، والتسميه راه عندي في عقلي غير تنسات ليا. عارفه الاهميه ديال المشروع القرنه، وعارفه الاهميه ديال البشير باش انه يقدر يساعدها، ولكن عارفه الخبث والدهاء ديال البشير وانه ممكن في اي لحظه يتقلب عليها. وشفنا انه حاول انه يتقلب عليها وحاول انه يصيفط لها لجنه المراقبه باش تلقى عندها اللحم ديال الحمير، ولكن هي طلعت مطوره كتار منه. وهذاك اللحم الحمير اللي كان صيفطوا ليها باش تحصل به بقات موكله ليه في العشاء. واحد من اجمل المشاهد اللي تفرجت فيهم ومن اجمل الكمائن ولا المكائد ولا ما عرفت يعني المؤامرات، حيت في كل مستوى من مستوى الدم المشروك كان كل واحد كيدير واحد المؤامره للطرف اخر كما بغى يكون هاد الاطراف. يعني قاسم يدير مؤامره للبنات، البشير يدير مؤامره للقاسم، قاسم يدير مؤامره للبشير، المهم ديما شي كيدير مؤامره لشي. ولكن من اجمل المؤامرات اللي شفت من نهار بدا مسلسل الدم المشروك وقع لي هذه دارت تخطيط جهنمي، تخطيط ديال العفاريت ديال الجن اللي ما جاء الجن كيكونوا في رمضان ولا ما كيكونوش في رمضان. سؤال مهم هذا، ما عرفتش علاش جا في بالي وطرحته. فهذه واحده من اجمل المشاهد. المسلسل الريتم ديالو ماشي ثقيل وماشي سريع في نفس الوقت، ريتم هادي كيوقعوا فيه واحد المجموعه من الاشياء. بداو كيتفتحوا خطوط جديده، بدا كيتفتح واحد الخط جديد بين علاقه اللي ممكن تنشا ما بين صالح وسعيده. ما فهمتش انا العلاقه صراحه الله، وكيبان لي ان صالح باقي تحت من الراس ديالو مجموعه من الاسرار باقي ما بانتش وباقي ما عرفناهاش كاملين، ومازال غادي نكتشفوا عليه بزاف ديال الاسرار. ومازال انا عند الشك ديالي ان يونس اللي كان
مجوج بسعيده غادي يعاود يظهر، ولكن في الجزء الاخير ديال المسلسل كنقول لانه ما يمكنش نجيبوه ونبينوا في واحد المجموعه من اللقطات ويغبر وما يعاودش يرجع. خاص ضروري يرجع بشي حاجه اخرى اللي ممكن تقلب واحد المجموعه من الاحداث. ما عرفتش هاد العلاقه اللي بدات كتبان ما بين سعيده وصالح كيفاش غادي تقبلها رحمه، كيفاش غادي تقبلها غيتا، خصوصا هو انه كان متعلق بغيتا وكان مده طويله هو كيبغيها وكيتعلق بها وكان كيحاول انه يبين لها هادشي، ولكن هي ما عطاتوش وقت وما عطاتوش اهتمام. دابا جات سعيده اللي كنشوفوها شويه حنينه، شويه يعني عاطفيه اكثر، يعني في الكاركتير ديالها، في طريقه التصرفات ديالها كنلقاوها انها شخصيه عاطفيه وبالزربه، كتحن بالزربه، يعني ممكن تتعلق بالاشخاص. غيتا هذيك الفتاه الطائشه بدات كتعيش جو ديال المغامرات وجو ديال التفرقيش، وغادي تمشي في تعيش داك العالم ديال سرقه الابقار والبهايم مع ميلود، وممكن انها تورط في شي مشكل ما نعرف. في الغالب احتمال ان يوقع لها شي مشكل في وحده من دوك الهجمات باش انهم يمشيو يسرقوا البهايم، فكنقول ضروري ان خصها تتعرض لشي مشكل، يا اما شي واحد يضربها شي ضربه، يا اما شي حاجه هكا توقع عليها. المهم تحرك شي خط ولا شي خيط في هذا الحادث هذا ديال سرقه الابقار. ما نظنش ان الامور ديما غادي تبقى بديك البساطه والسهوله والسلاسه. مهم ضروري شي تعنكيشه غادي تقدر توقع تما. هذا هو تقريبا الملخص ديال جوج حلقات. داكشي علاش ما بلي شويه صعيب انني نبقى ندير ملخص ديال كل حلقه بوحديتها، لان ما كيكونوش بزاف ديال الاحداث، بكثر ما اننا كنأكدوا على بعض الاشياء اللي كنزيدوا نأكدوا عليها ونثبتوها، وكنفتحوا غير واحد الباب بسيط لحاجات اخرين جداد اللي جايين في الطريق. باش هكا كيكون المسلسل نوعا ما متوازن وغادي هكا الريتم ديالو يعني جيد، باش انه يبقى يطلع بشويه يوصل للذروه ديالو، غاد ممكن انه يعاود يهبط باش تكون توقع ديك النهايه في الاخير. لحد الان انا بالنسبه لي مسلسل الدم المشروك مسلسل زوين. بزاف الناس كيهضروا على مسلسل الرحمه، ما كرهتش انني نتفرج في مسلسل الرحمه، ما كرهتش انني نتفرج في مسلسل شرح قديم، ولكن الوقت راه صعيب، وخصوصا دابا باش تتفرج في 10 الحلقات 11 قضيه صعيبه شويه. المهم نحاول باش ندير عليه تا هو فيديو.